يحكى أن فتى كسول يدعى هانز كان يرعى الأغنام رغما عنه، وفي أحد الأيام كان يفكر ويقول: لو أن لي زوجة ترعى الأغنام بدلا عني حتى لا يضيع شبابي في العمل، أريد أن أستثمر شبابي في الراحة والاستمتاع بالسرير. فتقدم لخطبة ابنة الجيران، وكانت مشهورة بالكسل مثله، ففرح أهلها أن أحدا جاء يخطبها. ومن الذي جاء يخطبها؟ إنه هانز الكسول، وكما يقول المثل: طنجرة ولقيت غطاها. تزوج هانز إلزا وعاشا في بيت صغير، وأخذت إلزا ترعى الأغنام كل يوم. وفي أحد الأيام خرج الزوج مع زوجته لرعي الغنم، وليس ذلك لأنه صار نشيطا، ولكن لأنه تعب من النوم، فأراد أن يخرج ويتعب قليلا حتى يذوق طعم النوم بعد التعب. فلمعت في ذهن الزوجة فكرة ذكية، فقالت: لماذا يا زوجي العزيز لا نبيع هذه المعزات ونشتري بدلا منها خلية نحل من جارنا؟ فقال لها: يا لك من زوجة ذكية، حقا إنك رائعة. أليس النحل أفضل؟ يخرج كل يوم ليجمع الرحيق دون أن نخرج معه، ونتعب أنفسنا، ويعود في المساء ومعه عسل كثير، وما علينا سوى أن نأخذ هذا العسل. فأضافت الزوجة: بالإضافة إلى ذلك فالعسل سهل التخزين، أما الحليب فسريع الفساد. فذهبا إلى الجار وبادلاه العنز بالخلية، وقد قبل الجار ذلك عن طيب خاطر، وأمضيا ليلهما ونهارهما على سريرهما يرتاحان، ووضعا فوق السرير رفا فوقه جرة عسل، وبجانب السرير وضعا عصا ليتناولا الجرة بسهولة بدون أن يحتاجا للنهوض من الفراش. وفي أحد الأيام قال هانز لإلزا: النساء يطيب لهن أكل الحلوى كثيرا، وأظن أنك قد أجهزت على العسل كله بدوني. فقالت له زوجته: ما رأيك أن نبيع من هذا العسل ونشتري عنزة، ثم نبيع من حليبها ونشتري بقرة، وهكذا حتى يصير لدينا ما يكفينا الحاجة؟ فقال لها: نعم، إنها فكرة رائعة، ولكننا نحتاج إلى من يرعاها، فنحن لن نضيع أثمن أوقاتنا في العمل. فقالت إلزا: ما رأيك أن ننجب طفلا؟ فقال لها: أجل، هذا أفضل حل. فقالت له: وكيف به إذا عصاك ولم يسمع كلامك، أو لو كان كسولا لا يحب العمل؟ فقال لها: سأهوي على رأسه بهذه العصا هكذا. ورفع العصا فارتطمت بجرة العسل، وسقطت فانكسرت، وسكب العسل منها على الأرض، فما كان منهما إلا أن قالا في برود: لقد ارتحنا من هم الماشية، وارتحنا من هم الابن العاصي. لقد كانت هذه صدمة أتعبت أعصابنا، هيا بنا ننام لنرتاح من هذه الصدمة. انتهت القصة. لنا لقاء في قصة أخرى إن شاء الله تعالى.